السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير وصحه جيده. مرحبا بكم من جديد في القناه، مرحبا والف مرحبا. اليوم ان شاء الله جيت لكم بواحد الوصفه رائعه ديال الكوكيز او اي نوع من غاتو بغيتو تصيفطوه مع وليداتكم للمدرسه او اللي يبقاو يفطروا فيه في الصباح احسن من داكشي اللي كيشريو على برا. جيت لكم بواحد الوصفه رائعه وناجحه 100%. نتمنى تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. راه سهله وبسيطه والمقادير ديالها في المتناول ديال الجميع على بركه الله. بالنسبه للمقادير غادي نحتاج 250 غرام ديال الزبده. عندي هنايا لده اللي سميتها لده كتجي رائعه. عندي هنايا تقريبا كيلو ديال الدقيق الخاص بالحلويات، زلافه ديال السكر كلاصي الا كان سبيسيال من الافضل حيت كيكون ناقص شويه الحلاوه. وعندي هنايا زلافه ديال زيت المائده، جوج ديال البيضات، سكر الفانيلا، جوج ديال سكر الفانيلا اولا وحده، او اللي عنده فانيلا سائله كل واحد على حسب الرغبه. اللي بغى ينسمو بالشكلاط اولا بقشور الليمون اولا باش ما بغيتو. انا ان شاء الله غادي ندير هاد العجين غنخرج منها جوج اشكال غادي تشوفوا معايا. درت الزبده هي الاولى في القصريه، بعد منها غادي ندير السكر الفانيليا، السكر الثقيل، غادي ندمج السكر مع الزبده وعاد نضيف البيض والزيت. غادي نحاول ندخل هذا السكر الثقيل في الزبده. الزبده راه كتكون بحراره المطبخ ماشي في الثلاجه. بهذه الطريقه طريقه سهله. من بعد ما دخلت السكر الثقيل في الزبده غادي ندير الزيت، زيت المائده. بسم الله. وندير البيض ونخلط كلشي حتى يندمجوا ليا جميع العناصر. دابا درت البيض وغندير شويه قريصه ديال الملحه. صافي غادي نستمر هكا بالخلط حتى يندمجوا جميع العناصر. ونضيف الدقيق تدريجيا. بعد ما رجع الخليط بحال البوماط العناصر كاملين اندمجوا، كنزيد الدقيق اللي غربلته من قبل كنزيدو تدريجيا. وكنخلط تقريبا هذا المقياس اللي عطيتكم كيدخل فيه كيلو ديال الدقيق. غادي نستمر هكا بالخلط. انا كنزيد الدقيق شويه بشويه. بلا بقى خاصني الدقيق راني غادي نزيد، راني قلت لكم راه كيهز تقريبا كيلو على حسب النوعيه ديال الدقيق. شي مره كيلو شي مره كيلو قل شي شويه. كنخلي العجين شويه مرخوفه نتوما كيف ما كتشوفوا. غادي نقسمها على نصفين. هاد النصف هذا غادي ندير فيه الكاكاو نخليه جنب، وهذا غادي نزيد فيه شويه ديال الدقيق غير شويه مازال خاصو باش يخبط راسو. ما بغيتش نزيد فيه كامل الدقيق بنفس الكميه باش ما تجينيش عجينه قاصحه. العجينه خاصها تكون شويه مرخوفه حيت غادي ندلكها بالمدلك. ما خصهاش تكون مرخوفه
وما خصهاش تكون عاوتاني راخفه راسها بزاف قاصحه، ما خصهاش تكون مرخوفه، خصها تكون شويه قابطه راسها باش ما كتعذبناش في التليك. وغادي نوريكم واحد التقنيه كنديرها الصابلي باش كيجيني زوين. ها كيفاش خصها تجي العجين، نتوما كيف ما كتشوفوا. نتمنى تكون الصوره واضحه. وهذا اللي غادي يبقى ليا غادي نزيد فيه الكاكاو باش غادي نديرو بحال الكوكيز. غادي ندير معلقه كبيره ديال الكاكاو المر، ما بغيتوش يجي اللون ديالو مغلوق بزاف، بغيتو يجي غير شويه مارون بحال اللون ديال الكوكيز تماما. صراحه كيجي بنين بزاف، غتجربوه ان شاء الله وتردوا عليا. كيف شفتوا معايا المقادير ديالو بسيطه والطريقه سهله. من بعد ما زدت الكاكاو في العجين الثانيه فرقتها على جوج، وغادي نغطيهم بالبلاستيك ونخليها واحد نصف ساعه ان شاء الله، ونبدا ندلكها نصف ساعه ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما ارتاحت العجين ديالي نصف ساعه ندي هنايا بلاستيك، هانتي فرشتها فوق سطح العمل، ها هي فرقتها على جوج، وبلاستيكه ثانيه هانتوما. كندير العجين في الوسط بين جوج ديال البلاستيكات بحال هكذا، بلا دقيق بلا والو، وكنبسطها بالمدلك. ما ديروش رقيق بزاف، انا بعدا ما غنديروش رقيق بزاف حيت ما غاديش نلصق، ما غاديش نلاصقو، غادي نخليه غير كل وحده بوحدها. اللي الاخوات اللي غادي يلاصقوه بالشوكولاته مع الحليب ولا بشي حاجه، الاحسن يديروه رقيق بزاف. نوريكم غير الاشكال اللي غادي نصايب باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هاد السمك هو اللي غادي ندير، هانتوما ما درتوش غليظ وما درتوش رقيق. عندي هنايا واحد القطعه متوسطه، بسم الله. وعندي هنايا معلقه صغيره، وعندي هنايا لاباي. كنطراسي العجين بهادي بالقطعه، كندير له العوينات بلاباي، وكندير له الفم. الا بغيتو مبتسم كندير الملعقه بهذا الشكل باش كيجي مبتسم. الا بغيتو يجي غضبان كندير الملعقه هكذا لتحت. صافي وكنشوفوا هانتوما كيف ما كتشوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي زوين بزاف وكيعجب الدراري الصغار. دابا نقطع الدائره الثانيه بهذا الشكل. غادي نجيب لاباي كنديروا العوينات، وغادي نديرو هذا غضبان بحال هكذا. ساهل، هانتوما تحتاجوا لا قطاعات لا حتى شي حاجه. نحطو الطبسيل ديالي اللي فرشتو من قبل بورق الزبده. هادو جوج اشكال اللي غادي ندير، هاد جوج رسومات، والثالث غادي ندير كوكيز. من بعد ما تسالي هاد العجين غادي نجي معكم باش غنديروا هاد العجين بالكوكيز. بالنسبه لهذيك العجين الثاني البيضه بنفس الطريقه، غادي ندلكها بالمدلك السمك اللي بغيتو، غير هو ما تديروش بزاف، ما تضغطوش عليها بزاف بحال هكا.
وغادي نجيب حبيبات ديال الكوكيز، اولا اللي عنده غير الشكلاط هما الحبيبات الكوكيز، اولا اللي عنده غير الشكلاط كحل يمكن ليه يقطعوا طريفات صغيورين، كل واحد على حساب اللي بغا وعلى حساب اللي متوفر عنده، ما تكلفوش على راسكم. صراحه هكذا احسن، كتصاوبوا لوليداتكم كتعرفوا شنو فيه وكتعرفوه نقيو مزيان، احسن ما تشريو لهم. شحال ما شريتيو لهم كيبقى ديال الدار احسن بزاف من هذاك اللي غادي تاخذوا ليه. هانتوما كنحاول نعاود باش يجي السمك قد ملي كديروا هكا البلاستيكه يمكن لكم تعرفوا السمك واش صدقتوه قد او لا، بالخصوص الا كان دلك زعما عندكم ماشي هو هذاك. صافي وغادي نقطعوا بهاد الجهه اللي ما فيهاش هاد الزواقات بهذا الشكل. ونديرو في اللاطه بنفس الطريقه. غادي ندير هذيك العجينه السوداء حتى هي غادي نديرها بنفس الطريقه. ساهل فرمشه العين، يمكن لكم تصاوبوه وتحتفظوا به. غادي نستمر ان شاء الله هكذا حتى نسالي الكميه اللي عندي. بعد ما ساليت هاد الطبسل هذا العجينه نتوما كيف ما كتشوفوا كتجي مزيونه، غندخلها ان شاء الله الفران اللي سخنته من قبل على 180 درجه. وغادي نبدا في هاد العجينه هذه اللي درت فيها الكاكا. غادي نستعمل فيها الشوكولاته البيضاء، قطعتها ما عنديش شوكولاط بيض ديال الكوكيز، غير شوكولاط بيض عادي قطعته. وكنحاول نوزعو فوق العجين، اولا الا بغيتو حتى تقطعوه وداك الساعتين تسوقوهم من الفوق بالشكلاط ماشي مشكل. غير راكم عارفين الدراري الصغار خصهم داكشي منوع ومشكل واخا تبدلوا لهم غير شي حاجه بسيطه كيجيب لهم الله بانه راه شي حاجه جديده. بهذا الشكل هذا هكا صافي. ونديرو في اللاطه ديالي ونديرو يطيب. ملي يطيبوا ان شاء الله ملي نسالي العجين كامل اللي عندي وملي يطيبوا ان شاء الله نتلاقاو. هذا هو الشكل النهائي ديال الكوكيز اولا الصابلي اللي صاوبت معكم ديال الاطفال. يمكن لهم يديوهم مع الكوتا المدرسه اولا في الدار. رائع، كيجي احسن من انكم تشريو لهم. اللي بغى يصاوبوا بدقيق الشوفان حتى هو كيجي رائع، اولا بالدقيق الكامل حتى هو كيجي زوين. هانتوما كيف ما كتشوفوا هاد الاشكال كيجيو زوينين بزاف. نتمنى تجربوهم لوليداتكم. انا خليتهم غير هكذا. اللي بغى يقطع وحده سامبل ولاصقها مع وحده اخرى بالشوكولا راه كيجي زوين. غير الشوكولاط خصو يذوبو ويزيد فيه واحد النقيطه ديال الحليب باش كيبقى هكذاك سايل ما كيقصحش. وهذا اللي صايبت بالكاكاو اللي زدت فيه الكاكاو، وهذا عاوتاني غير هكذاك خليته سامبل. يمكن لكم تبتكروا اي اشكال بغيتو. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع وصفات اخرى.